نحن بلد اسمه لبنان، مش حيا بلد. حيا الله واح يعني انا. كانوا مش مفكرين انتم انه مش شايفيننا على الخريطة. لسه يعني اذا نزلت الخربة على الخريطة صارت باريس. بلا لبنان هو محور الخريطة. شو فرق الطيب؟ يعني مش رح يتغير شيء اذا كانت الخربة على الخريطة ولا ما كانتش على الخريطة. بدنا نحب بلدنا. أنا مواطن من هالبلد وبدي مارس حقي بالمواطنة. لو إني أنا كنت مواطنة صغيرة. ولا يمكن أقبل إنكم تسبقوني على الواجب المقدس بصوت شقفة تراكتور، بتنكهوا زلمة يا عادي. ما تتكلوا على حدا بحب جيبته يقدر يحب بلدنا ويحبنا. مزبوط، معك حق، ومشان ما تحكي شيء ليكو حقك محفوظ عندي هون، هون جوا بالجيبة، ليكو ها على الدفتر مقيد. ليش مين الوطن؟ مين الوطن؟ شو بعرفني؟ نسيت شو شايفني قبل العريف ولا كنت وقت الحادثة؟ اوعى تصدقون، انتوا الوطن، نحن الوطن. والوطن يا سليم، بتروح بتترك الوطن يلي كل عمرك ما فغر سيرته على لسانك. هلا هذا صاحب المبادئ؟ الشعب الوطن، وما تقطشني في راسي ما بكون بحكي بوطنية لأنه بكون عن جد محتدة. ولا أنا قلت لحالي بجي بونسك مشان أنت عم تخدم الوطن والوطنية، ما تمل لحالها. مزبوط والله، أنا عم بمل لحالي، ونسني ولا ونسنا. وقت اللي بدنا نعمل تغيير نحن بنعرف نعمل تغيير. العين الحمراء، هدول ما بيجوا الا بالعين الحمراء. ما حدا ياخذنا على ولا تغيير هو عباله ياخده على مطرح مدمر. اسكتي بقى، شو حكومة حكومة؟ الحكومة بتأمرنا أمر، عم نحكي على البلدية، البلدية مقدور عليها. نحن بدنا نغير، ونحن بدنا نوقف، ونحن بدنا نرجع لبنان. يطلع بإيدنا أولي. روح راسك نام روح، ليش ضل شي تحرسه؟ ايه شوفوا لها السمعة. بتأمل إنه نحب بعض. حبوا بعضكم يا لبنانية. حبوا بعض حبيباتي، حبوا بعض، الدنيا ما دامت إذا المحبة نامت. من الشعب للشعب، مش رح أقول حدا تاني لأنه نحن المسؤولين عن كل شيء. ومين الشعب؟ ما نحن أنا وأنت، نحن كل الشعب. والله مشتهي يكون شعب شي مرة بحياتي، بالله. مشي مشي نترجى لأبو نادر، مشي الله يستر. بدي أحكي معه كشعب لشوف شو آخرته مع هالحكومة. وما تخلوا شيء يساوم على حبنا لبلدنا. بس أنا والله جماعتين ما بعلق معهم، الحكومة وجماعة التخريم الفوقة، وخاصة أبو شملة. بدكم تعذروني الله يخليكم. إذا حبينا بلدنا منحب حالنا اقتصاديا وتطورا وثقافة وإعلاما. حتى نحن ما نصير مثل النور ونتشتت ويصير كل واحد منا بديره. اسكتوا لا بتمك ولا هيك بشارة. ما بعرف مين بده يكون الرئيس، بعرف لازم يكون في رئيس. هيك الله أوصى منا، شو بدنا نسوي؟ حقنا، حقنا الديمقراطي ننقي مختار على كيف كيوفنا، ويكون قادر يدخل بالحكومة، ويكون زلمة ما جحش مثل هذا أبو جمال. تذكروا هذا الكلام. الشعب لكم بالمرصاد. يلا يلا بدي جهز حالي، تصبح على خير. بص حزني ضحك. لعمة لعمة صح.